فرحانة للدراري اللي غادي يخرجوا، ولكن كنتمنى، كنقول فوقاش ولدي حتى هو يدق عليا الباب يدخل. هما العائلة ديالهم كاملين فرحانه، وانا كنبكي، فرحانة مع هاد العائله، ولكن انا اش غنقول لك، مرضت ديك النهار، ما نعستش الليل كامل، كنقول يمكن حتى هو غادي يدخل، يمكن يدخل، يمكن. الليلة كاملة وانا كنفكر. يعني توقعتي انه يكون منه؟ كنقول زعما يمكن منهم، كنحلم، هذاك حلم وصافي، راه ما الحقيقة ما كايناش، الحلم كنحلم. قلت الولدي ديالي تا وقيلا غيداروا هيدا، غادي يجي وما غادي يجي، لكن غير الحلم، حلمت وصافي، ما كاينش من هذاك الشيء. وفي الساعة اللي تاكدتي ان ناصر ماشي من الناس اللي تعفى عليهم، ماشي من المعتقلين اللي تعفى عليهم، باش حسيتي؟ حسيت بواحد الحقره كبيره، قلت يا ريت يكون هاد اللي خرجوا هاد الناس هادو يخرجوا جميع المعتقلين كما شدوهم على الحراك وهذاك، يطلقوا لهم، حيت ما كاين شي حاجة زعما اللي داروا باش غادي يستحقوا هاد الشيء كامل. الدراري ما داروا والو، ولدي خرج يهضر، ماشي ما هضرش، ولكن ما دارش، ما قتل، ما نهب، ما دار حتى شي حاجه. وكنا كنتمناو زعما ملي يخرجوا هادو يخرجوا جميع المعتقلين. الاخير خرجوا هادو بحال بحال، مرة اخرى ان شاء الله حتى هما غادي.